هلا بخال العدل هبوة المدارة. هاي كلها، اسمعني، انا ابو ازل، الله يخليك، لا خلاص، اسمعني، اي شخص يدوس على طرف الشخص تابع لي يلقى رد من عندي لو اخوي بنمو. هلا بخال العدل هبوة المزامط، وفتح ميدان باسمه وقام يتشرط وقال انا باسد، خلي يطلع البي خير، والله الزين بيهم قال انا مخربط، كلف بافعاله خيط كل حلق ولا اللاخ، فخرطين تنشهد للجرح تنحط وما حد وياه قايش، زلمه بصيته مكسر روس غير ابو اسد اليسار.